سلام البنات، اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم طاجين ديال الدجاج بالبرقوق كيجي معسل وفيه ديك النغيزه ديال الحموضه. بالنسبه للمقادير كالتالي: اول حاجه غادي نصبوا نص كاس عنبه مخلط فيه زيت العود وزيت الروميه. بالنسبه للشرموله ديال الدجاج غادي نحتاجو معلقه كبيره ديال الخرقوم، معلقه صغيره ديال سكينجبير وشويه ديال الابزار، عصير حامضه مصيره ومعلقه صغيره ديال السمن، 3 دروس ديال الثومه محكوكه وبصله صغيره محكوكه، 3 معالق كبار ديال القزبور والملحه. صافي غادي نحرك الشرموله ديالي وغادي نزيد عليها شويه ديال الماء ونبدا نشرمل الدجاج. قبل درت البرقوق ديالي يتسلق ودابا غادي نزيد عليه معلقه كبيره ديال القرفه و3 ديال المعالق كبار ديال السكر، ونستفو في الطاجين ونخليه يتشحر واحد شويه. من بعد ما تشحر ليا شويه الدجاج غادي نزيد عليه بصله، يمكن لكم تقطعوها دواور ولا مشلضه، المهم اللي بغيتو، ونضيفوا عليه حفنه ديال الزبيب. ملي قرب يطيب ليا الطاجين غادي نزيد عليه ديك العسيله اللي طاب فيها البرقوق من الفوق. هذا هو الشكل النهائي ديال الطاجين بالبرقوق. يمكن لكم تزينوا البرقوق بالجنجال المحمر، المهم لكم الاختيار. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي وبصحه وراحه. سلام.